بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. إن شاء الله في هذا اللقاء وفي إطار سلسلة شرح قانون المرافعات هنتكلم إن شاء الله عن باقي تقسيم الدعاوى. اتكلمنا في اللقاء السابق عن أول نوع من تقسيم الدعاوى اللي هي كنا قلنا الدعاوى الشخصية والدعاوى العينية. اتكلمنا عن التقسيم الأول في اللقاء السابق عن الدعاوى الشخصية والدعاوى العينية. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن النوع الثاني أو التقسيم الثاني، وهو الدعاوى المنقولة والدعاوى العقارية. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن الدعاوى المنقولة والدعاوى العقارية. إيه الفرق ما بين الاتنين؟ ده حضرتك تقسيم الدعوة بالنظر إلى طبيعة المال الذي تحميه. يبقى هنا تقسيم الدعوة بالنظر إلى طبيعة المال الذي تحميه. يبقى عندي هنا نوعين: دعاوى منقولة ودعاوى عقارية، زي ما كنا بنقول كده في سنة أولى في نظرية الحق عن تقسيم المال إلى، لو الناس طبعا فاكرة، عقارات ومنقولات. فهنا يبقى تقسيم الدعاوى من وجهة نظر المال الذي تحميه. يبقى عندي دعاوى كده باختصار اهو: الدعاوى المنقولة والدعاوى العقارية. طيب ايه الفرق؟ يبقى هنا اول حاجة بالنسبة للدعاوى المنقولة تبقى هي الدعاوى، خلي بالك بقى، التي يكون الغرض منها حماية مال منقول. يبقى الدعوة التي يكون الغرض منها حماية المال المنقول هتبقى دعوة منقولة. أما إذا كانت الدعوة طبعا الغرض منها حماية عقار أو حق عيني على عقار هتبقى دعوة عقارية. يبقى منقولة حماية مال منقول. أما إذا كان الغرض من الدعوة، خلي بال حضرتك، حماية عقار أو حق عيني على عقار هتبقى دعوة عقارية. وكنا طبعا اتكلمنا في اللقاء السابق أيضا ووضحنا بأن الحقوق العينية، يعني لو دعوة متعلقة بعقار أو حق عيني على عقار، وكنا اتكلمنا عن الحقوق العينية وقلنا إن هما كام حق؟ قلنا 10. قلنا حق عيني أصلي وحق عيني تبعي، أو حقوق عينية أصلية وحقوق عينية تبعية. وقلنا طبعا منها في الأصلية الستة، قلنا الملكية والانتفاع والاستعمال وأيضا السكن والحكر والارتفاق. ثم الحقوق العينية التبعية: الاختصاص والامتياز والرهن الرسمي والرهن الحيازي. يبقى ده تقسيم الدعاوى من حيث منقولة وعقارية نظرا إلى طبيعة المال الذي تحميه. طيب، وطبعا القانون المدني عند المادة 83 كانت وضحت ما يعد مالا منقولا وما يعد مالا عقاريا. ده فنصت المادة 83 الناس يعني عشان تبقى عارفة يعتبر مالا عقاريا أو كل حق عين يقع على عقار، بما في ذلك حق الملكية، لأن حق الملكية طبعا حق عين أصلي، وكذلك كل دعوة تتعلق بحق عيني على عقار. يبقى حق الملكية أو أي حق عيني من الحقوق العينية اللي احنا قلناها العشرة دول، ويعتبر مالا منقولا ما عدا ذلك من الحقوق المالية. طيب، يبقى ده تقسيم الدعوة باختصار إلى دعاوى اللي هي قلنا منقولة ودعوة عقارية. طيب، في بقى جزئية أو في سؤال مهم جدا، هتلاقي فيه تداخل ما بين التقسيمين السابقين. احنا قلنا في التقسيم الأول، خلي بالك، دعاوى شخصية ودعاوى عينية، ثم في التقسيم ده قلنا دعاوى منقولة ودعاوى عقارية. هل هناك تداخل أو بيحصل في تسمية الدعاوى بين التقسيمات السابقة؟ نعم، هنشوف بعض الأمثلة. عندي بقى بيتداخل التقسيمان السابقان اللي احنا قلناها دعاوى تاني شخصية، تمام، ودعاوى عينية ودعاوى منقولة ودعاوى عقارية. بيحصل تداخل زي ايه؟ يبقى بيتداخل التقسيمان السابقان فتكون الدعوة، خلي بالك بقى، شخصية منقولة أو عقارية. يبقى ممكن تكون ايه؟ دعوة شخصية منقولة أو دعوة شخصية عقارية. وقد تكون الدعوة برضو عينية منقولة أو عينية عقارية. نضرب أمثلة كده عشان ايه نبسط الأمور. واحد مثلا، هناخد الدعوة الشخصية المنقولة زي ايه؟ يبقى دعوة شخصية منقولة وهي الدعوة التي تستند إلى حق شخصي ويكون الغرض منها الحصول على مال منقول. مثال: الدعوة التي ترفع بقصد إلزام المدعى عليه بتسليم المنقول.
يبقى هنا دي دعوة ايه؟ شخصية منقولة، لانها تستند الى حق شخصي بالتسليم وتقع على منقول. يبقى خلي بال حضرتك، شوف التدخل في التقسيمات. يبقى الدعوة اهو الاول تبقى ممكن تكون ايه؟ دعوة شخصية منقولة. لماذا؟ لانها تستند الى حق شخصي، تمام، تسليم المنقول، وفي نفس الوقت تقع على ايه؟ على منقول اللي هو محل الحماية. هتبقى دعوة ايه؟ شخصية منقولة. اتنين، الدعوة ايضا قد تكون شخصية عقارية، برضو هتلاقي ايه؟ هي فيها تداخل شخصية وعقارية. يبقى دي دعوة تستند الى حق شخصي ويكون الغرض منها الحصول على عقار او تقرير حق عيني عليه. مثال: الدعوة التي يرفعها مشتري العقار بعقد غير مسجل. خلي بالك، الدعوة التي يرفعها مشتري العقار بعقد غير مسجل على البائع يطلب صحة التعاقد، اللي هي دعوة صحة ونفاذ العقد، حتى إذا قام أو حكمت له المحكمة بصحة ونفاذ عقد البيع، قام هذا الحكم بعد التسجيل مكان إيه؟ مكان العقد، يعني مكان نقل الملكية. أنت إيه؟ شر عقاري بتنقل الملكية، ممكن يروح معاك بائع ومشتري وهنا، ويكون ده الأصل إن أنت لو أنت الملكية تنتقل بالتسجيل كما هو قانون طبعا المدني وقانون الشر العقاري، تمام، لا تنتقل الا بالتسجيل. فانت بائع ومشتري، يروح معاك بائع العقار ويسجل لك كده ودي. طب لا، لو تعذر ذلك بترفع دعوى صحه ونفاذ العقد، تمام، او دعوى صحه الايه؟ اللي هي دعوى صحه التعاقد. طيب، اذا اتحكم ليك بصحه التعاقد او صحه ونفاذ العقد، قام هذا الحكم بعد تسجيله مقام العقد، واصبح ايه؟ انك انت انتقلت ملكيتك واصبح العقد ايه؟ مسجل. يبقى الدعوه دي شخصيه عقاريه. طيب ليه؟ لان مشتري العقار بعقد غير مسجل بيستند الى حق شخص الاول، ايه؟ التزام البائع بالقيام بنقل الملكيه. يبقى هنا شخصيه عقاريه. وقلنا المثال دعوه اللي بيرفعها، قلت لك ماشي، المشتري بعقد غير مسجل. ليه؟ اول حاجه عندي التزام، اللي انا عاوز الزم البائع على ايه؟ على اللي هو نقل الملكيه. يبقى ده حق شخصي، وهي في نفس الوقت عقاريه لكونها ترمي في النهايه للحصول على ملكيه العقار عندما يصدر الحكم وتسجله في الشهر العقاري، وبالتالي بيكون تم التسجيل وتم نقل الملكيه. يبقى دي ايه؟ هي شخصيه عقاريه. يبقى عندي شخصيه منقوله لان فيها حق شخصي، تمام، وفي نفس الوقت انا بطلب ايه؟ تسليم بتاع ده بتقع على منقول. فهنا شخصيه اهي منقوله. وعندي شخصيه عقاريه بطلب برضو ايه؟ من البائع، خلي بالك، التزام عليه. يبقى ده حق شخصي بنقل الملكيه، وفي نفس الوقت بتقع على ايه؟ على عقار، عشان عاوز اخد حكم في الاخر واسجله، عشان يبقى كده ايه؟ تم نقل الملكيه. عشان كده ايه؟ شخصيه عقاريه. طيب تعالى ايضا الدعوة العينية المنقولة. يبقى خلي بالك ادي 3 اهو. يبقى 1 مثلا قلنا شخصية منقولة، شخصية عقارية، 3 عينية منقولة، واخر تقسيم عينية عقارية. طب العينية المنقولة، الدعوة العينية المنقولة هي الدعوة التي تستند إلى حق عيني على منقول. خلي بالك، حق عيني اسمها إيه؟ عينية منقولة، تستند إلى حق عيني على منقول، التي يرفعها مالك المنقول في من ينازعه في ملكية المنقول. يبقى دي دعوة بيرفعها مالك، أنا هو مالك شيء منقول. المنقول كل، طبعا زي ما احنا عارفين وفقا لأحكام القانون المدني، كل شيء يجوز نقله من مكان لمكان بدون تلف. أي منقولات، تمام. عندك مثلا لو فرضا حضرتك عندك مثلا جهاز معين زي مثلا موبايل، لاب، مش عارف حاجه، مثلا جهاز تصوير مثلا، او اللي هي كاميرا تصوير، اي شيء منقول انت شايف مثلا، ويكون مثلا مهم كده وليه مثلا قيمه عندك ولا حاجه، فايه فانت هترفع مثلا دعوه وهو انت مالك ليه. لكن انت مثلا المنقول ده يبقى انت مثلا مكتوب عليه اسمك؟ لا طبعا. فهنا انت مالك. فالدعوه دي حضرتك بترفعها اسمها دعوه عينيه منقوله، بتستند الى ايه؟ انت بتستند الى حق عيني على المنقول. يبقى انت بترفعها او بيرفعها مالك المنقول على من ينازعه في الملكيه. يبقى هي عينيه لانها ايه؟ حق. خلي بالك، الملكيه حق عيني اهي، انا بدعي او بنازع في ملكيه هذا المنقول، تمام. يبقى هنا في الملكيه، يبقى نمره 1 الملكيه حق عيني، ادي نمره 1. ومنقوله لانها تتعلق بالمنقول، ولذلك سميت دعوه ايه؟ منقوله او دعوه عينيه منقوله. اخر حاجه دعوه عينيه عقاريه.
دعوة عينية عقارية تتعلق بحق عيني على عقار كالدعوة التي يرفعها مثلا مالك العقار بعقد مسجل بقى هنا على من ينازعه في الملكية. والدعوة مثلا تجد حق انتفاق أو حق انتفاع، لا حقوق عينية مثلا إيه الأصلية أو التبعية، دي كلها إيه حقوق عينية. يبقى دي دعوة عينية عقارية لأنها تتعلق بحق، خلي بالك، عيني على العقار كالدعوة التي يرفعها مالك العقار بعقد مسجل. أنا برفع دعوة، أنا مالك ومسجل العقد في الشهر العقاري على من ينازع في ملكية العقار، تمام. وأيضا الدعوة تقر حق ارتفاق أو الانتفاع أو دعاوى الحيازة تسمى دعاوى عينية عقارية. يبقى كده حضرتك اتكلمنا عن سريعا بقى هو تاني تقسيم الدعاوى، وقلنا التقسيم الأول تنقسم إلى دعاوى شخصية ودعاوى عينية، ثم تكلمنا عن التقسيم الثاني النهاردة وقلنا بتنقسم إلى دعاوى عينية قصدي دعاوى منقولة ودعاوى عقارية، واتكلمنا عن تداخل التقسيمان السابقان كما ذكرنا. طبعا هذا يعني بنحاول بقدر المستطاع نقول باختصار، وبنحاول نبسط عشان بس ايه بعض الناس اللي تحاول تسأل او بعض الطلبة او بعض الزملاء، فكل مرة نتكلم في جزئية عشان حتى لو نطيل. ونسأل الله عز وجل أن يعلمنا ما جهلنا وأن ينفعنا بما علمنا، وشكر حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله.